مليحة بزاف، جبنا البارح وخلاص نعاودنا وفرنا منها، الله يبارك. هايلة وهذه سمتها مليحة زينة. هذه ها واش بقى جبنا منها، الله يبارك، quantité. ها واش اللي تبقى، راهم قعدوا وقيله ثمان حبات منا وست حبات منا ولا هذا ما كان. هذه 85 فيها deux motifs. voilà، بسم الله يا ربي، بسم الله. هذا هو نطلع ال live وفات على بالك علقت لنا الاخر. خاوتنا بسم الله ما شاء الله، بسم الله السلام، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي عاودنا وفرناكم l'ensemble 3 pièces تاع البارح اللي تلبس من 8 ل 14. الناس اللي جاو ما لحقوش خاوتي، راهي عاودت توفرت بكمية كبيرة خاوتنا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. رانا عاودنا وفرناها ووفرنا منها la quantité. 100,000 على بعض اخويا، 100,000، 100 100 طول 100,000. ها والله يبارك السروال تاع جين، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي داير ال ceinture والقمجه والشوميز اللي لداخل. زيد تفتح دقيقة برك الشوميزه فاتح خويا. الداخل الداخل افتح لي تشوف فاتح، بارك الله فيك، الله يبارك. خاوتنا ensemble خاوتي مش normal خلاص. هذه السومه تاعها خاوتي باطل بلاش 200 mille، 200,000. هذه راهي متوفرة خوتنا بعد الفطور ان شاء الله. ال quantité راهي كاينه، الالوان راهي فيها disponible، فيها trois couleurs خوتي، فيها ال bleu، فيها ال rose، فيها ال vert pistache. هاي الله يبارك كي دايرة. ال quantité خاوتنا راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله، quantité كبيرة الله يبارك. زدنا جبنا لكم خاوتنا ميزان، ميزان تاع الحلويات خوتنا ولا تاع ماشي عبالي، كل واحدة واش تحب توزن فيه. المهم خوتي يوزن le max 5 كيلو غرام هكذا. ها والله يبارك خوتي، ميزان روعه، السعر تاعو 65 فقط، prix في متناول الجميع خوتي. هذا كان يدير مازال المكات اللي راه يبيع فيه 75 الف جملة، هذا كاين حتى اللي راه يبيع فيه 75 الف جملة. ال quantité خاوتنا راهي كاينه منه la quantité، السعر تاعو درنا له 65 الف فقط. وشنو هي خالي؟ على كل شيء على تجري مني non نحي لي هذو منا تحب هي دير نتصل فرغت هذاك panneau فارغ، هي هبط لي هذيك باك وديرها ثم على روح. خاوتنا السعر تاعو 65 في ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité. هذا تاع 50 الف راه معروف، راه باين واضح. ال quantité تاع الميزان خاوتنا رانا جبنا لكم quantité كبيرة. مرحبا بكم، نزيدو نعقب لكم ندير لكم دورية خفيفة. ما نقدر لكم على بالكم من رمضان يديروا لنا ال politique هنا في الصفحة، تعود les commentaires ما كانش وال partage ما كانش. خالتي 135 وهذو 85، هاك تشوف ها 85 88 90. ها commentaire واحد، ها deuxième زوج commentaires، 91 غادي يتفرج فيك وزوج commentaires. تتشوكا ولا ما تتشوكاش؟ ها كي تعود صايم تقلق ولا ما تقلقش؟ تقلق. صلاة على النبي الحبيب، صلاة على النبي الحبيب، صلاة على النبي الحبيب. المهم خاوتنا طبسي تاع 10,000 راهو كاين تاع الكاطو. Les presses نجيب فتح لنا واحد من هذا خلاص، هذا تاع 80. فتح لنا حبه، فتح لنا حبه. واش ارواح منا فاتح، اجبد لي كرتون هذاك اللي تحت الطابله اللي راح نديروا له ال solde ورا الفطور هذا. هات وشنو يما؟ ها مرة ملي خالتي، اي ها مرة مليها خلاص خلاص بربي ان شاء الله غدوه، ان شاء الله خالتي غدوه ان شاء الله نجيب. شوفوا ندير لنا هذه، شوف هذه راح نفرغ كرتونة تاع الاخرى من هنا. voilà بسم الله، اصبروا لنا تشوفوا خاوتنا، نزيدوا نعطيكم واش كاين واش ما كانش، نعطيكم واش كاين مر لك ماين، واش كاين مر لك ماين. قال لك كاينه شربه بالغناين، الله يبارك خاوتنا. 450 الف راهي متوفرة خاوتي. فرغناكم العشية هذه الله يبارك، quantité كبيرة. الناس العشية اللي ما داوش راهي كاينه متوفرة بسم الله ما شاء الله. ترموز خاوتنا شوفوا كي دايرة الله يبارك بسم الله ما شاء الله. trois couleurs، فيها ال beige بال doré، ال noir بال doré، و blanc بال doré. الكمية خاوتنا هذا الشيء اللي قعد جبنا منها الله يبارك بسم الله ما شاء الله الصباح quantité كبيرة. هذا هو الشيء اللي قعد خاوتنا. les porte-gâteaux تاع 400 450 550 ثاني. هذا واش بقى كيما هذه بقات حبه الاخيرة خاوتنا. الكاس هذا خاوتي 6 ب 65 خويا، ليستر 50 خويا. هذا وين فرغناه ال doré هذا 50 50 سي بعضها. غرفيه وفنجان خاوتنا 6 غرفيه و6 فنجان ب 80,000 كالعادة والعوايد راهي متوفرة. رانا عاود طرحنا لكم هنا quantité كبيرة الله يبارك. 80,000 هذا ما كان، 80,000 هذا ما كان. الكادر 3 pièces خاوتي راه disponible خاوتي. 3 ب 5 ب 145 الحجم الكبير، والحجم الصغير تاع 3 ب 95 هكذا. cadre décor بسم الله ما شاء الله روعه، جايكم العيد. شوف لنا بوزلوف، خلينا من شربة القراين. ها هو البوزلوف، انا ذاك النهار تاع الخطرة اللي فات راهو اثر عليا بزاف، 3 ايام وانا حكمتني الدوخه. انا حلفت على البوزلوف، ربي ان شاء الله من الخطرة اللي فاتت حلفت على البوزلوف، في رمضان ما نزيدش ندخل الدار. خلاص والله غزرولت عمي اي. عمك مزرول. خالي ما يسمعش، معليش. والله غزرولت، والله عمي يوسف تهضر لي على البوزلوف في رمضان، يرحم والديك. والله هضروا لنا على الشربات fraise، شربات شربات حاجة باردة سخونه. غدوه راني درت، انا درت حسابي، والله كيما نحكي نهار الخميس. فاتحة فاتح نهار الخميس، واش شرينا انا وياك نهار الخميس؟ واش شرينا الخميس؟ كيما ديتني، كيما عدنا مروحين للدار، واش شرينا؟ كيما قلت لكم جاي البرد، كيما قلت لكم جاي البرد. والله دينا 5 كيلو، 5 كيلو دواره. اي 5 كيلو 30,000، 35، 35. قاعدين مخليينها السكرية تاع السرافط يزينها، وقاعد نحوس على البط. 35 عمي، 35. تريكو ثاني، تريكو خاوتنا والعشيه، وكاينه باله واحدة اخرى نفرغوها. خلاصوا les tailles، قعدوا غير 10 و12 مو تاع 16 و14. راهو العشية راهو كاين متوفر خاوتها، العشية راهو متوفر هكذا. اسمع. 250 نبعناها. كيما.